السلام عليكم. درس اليوم راح يكون على Amalgam Restorations Class 1 in Lower 6. قبل ما نبدأ بالأمالجام Restoration لازم أول شيء نسوي Cavity Preparations, remove all caries. وراها لازم نبدأ نشوف Principles of Cavity Preparations well done or not, سويناها بشكل صحيح أو لا. شنو اللي هي Retention Form, Resistance Form, Convenience Form. لأن Principles لازم نتأكد بنعدهن. Resistance Form اللي هو مال المقاومة. لازم نتأكد انه ما ضعفنا من الكافيتي وشلنا هواية من التوث ستراكشرز وسويناه ويك. ما نشيل من الميزيال اند ديستال مارجنال ريدج حتى ما نضعفها اذا ماكو كيرز، حتى يعطينا سترينث من هاي الحواف. ايضا بالنسبة للريتنشن نسوي كونكيف شيب، نسوي اندر كات بكري اند لينجوالي. ما نسوي بالانفرتد بير نهائيا جهة الميزيال اند الديستال، فقط نستخدم انفرتد بير buccally and lingually or palatally حتى provide retention forms. أيضا convenience forms ما تكون عندي الكافيتي ضيقة جدا بحيث ما أقدر أسوي لها condense ويصير الويث مال الأمالجام ضعيف ويصير بالحالة weak restorations. قبل ما أبدأ الأمالجام restoration لازم أجرب أشوف الهاند انسترومنتس اللي مطلوبة مني. عندي أمالجام كارير، هاي نشيل بها الأمالجام ونحطها بالكافيتي بريباريشن. عندنا الكوندنسر وعندنا عدة أنواع، عندنا لارج، عندنا ميديوم، وعندنا سمول. لازم أني أختار الكوندنسر الصحيح قبل ما أني أبدأ مالت الحشوة. إذا عندي لارج راح يصير ستاك بالكافيتي، ما يسوي لنا بروبير كوندنسيشن. أستخدم سمول كوندنسر بحيث حتى ما يصير له ستاك بالكافيتي، واقدر ان اني ان اني اسوي كوندنسيشن بشكل صحيح proper condensation. عندي البورنيشر، ايك بول بورنيشر، عندنا بول بورنيشر، وعندنا ايضا الكارفر. تأكد من هنا. سنبدأ هاي الكبسول. اكو بها انواع، اكو جي بيها كبسة واحدة، اكو بها كبستين نكبسها مرتين واستخدمها بعدين. بيها تكون من جزئين، بيها الكيس اللي هو عبارة عن ميركوري، والباودر اللي هو عبارة عن تين، سيلفر، كوبر اند زنك. زين، طبعا هاي المواد عم تزيد الميكانيكال بروبرتيز للأمالجام. نبدأ الآن نشيك نشوف البابل فلور قلنا فلات أو لا، وتشيكنا الويث باستخدام الكوندنسر. إذا الآن نبدأ بالأمالجام ريستوريشن. طبعا نحط الكبسول ورا ما نكبسها مرتين. اكو قلنا يجي كبسول نكبس مرة، واكو مرتين. هذا مرتين كبسناه مرتين، ورا نحطه بالامالجاميترز. السيتنج هنا على 12. لازم نتجنب انه يكون السيتنج التراتوريشن يكون عالي او اندر، اوفر اور اندر. لان اذا كان اوفر سيتنج راح تكون وياي الامالجام ستيكي، زين تلتصق وراح تكون ضعيفة. واذا تكون عندي اندر راح تكون هنا تتفتت، تكون صلبة وتتفتت وياي. لازم اني اجرب. طبعا يكتبونهم على الامالجام كابسولز ايش قد المفروض يكون بالامالجاميترز نحطه، ايش قد كم ثانية. الستاندرد هو تقريبا بين 10 الى 12. زين، هذا ضبطنا على 12 وراح نبدأ نقول ستارت. هاي ورا ما سوينا لها تراتوريشن، ورا سوينا سمولينج باي يوزنج فينجر، نضغطها. شوف شلون صارت وياي. هسه نقدر نستخدمها، لا هي ستيكي ولا هي صلبة وتتفتت ويانا. ناخذها بالامالجام، ناخذ الامالجام كارير، نروح على الكافيتي ونسوي لها كوندنس placing amalgam restorations with condensing it. نبدأ نسوي لسه كوندنسيشن خفيف. نشيل كوندنسيشن. أثناء ما نسوي كوندنسيشن ناخذ أمالجام باتجاه، نمسح الأمالجام باتجاه الكافيتي وولز حتى يزيد مالتها الريتنشن وتقلل لنا أي مايكرو ليكيج. نترس الكافيتي على الأخير، وراها نبدأ نشيل الزيادة باستخدام الكارفينج. بس أول شي لازم تدرسها حتى لا تصير ويانا أندر.
أهم شي يسوون بروبر كوندنسيشن حتى ما تكون وياها ويك افتر سيتنج. هسه نبدأ نسوي لها بري كارفينج بورنيشنج، هذا حتى نمسحها أكثر باتجاه الكافيتي وولز ونقوي مالتها الريتنشن، وأيضا حتى إذا عندي أي أكسس ميركوري يطلع للسطح حتى بعدين نسوي له كارفينج وينشال ويانا بسهولة، لأن بورنيشنج يحفز الميركوري إن هو يطلع للأوتسايد سيرفيس حتى نشيله بعدين باستخدام الكارفر. شوفوا شلون حركة البورنيشنج، نمشي ويا الكافيتي وامسحها بحيث ما يكون عندي أي زيادة عن التوز سيرفيس. كارفينج لا أني أسوي مالتي كارفر هيك بشكل عمودي ولا أسوي أفقي زيادة بحيث إنه تصير عالية، ولا هيك بحيث تصير عندي أندر، لا أميلها بزاوية 45 ويا الكازب انكلينيشن. زين وابدأ الكارفينج. أي excess of amalgam or mercury now it should be removed during carving procedure. Now we should do burnishing, post carving burnishing, to make the amalgam restoration smooth and shiny. نظل نسويها باتجاه tooth structures حتى نمنع أي ماكرو ليكيج and make the amalgam restorations smoother، لأن أي رفنس موجود على amalgam surfaces راح يخلي الفود دبرس تتجمع هناك وراها يصير عندي recurrent caries، فلهذا أسويها smooth and shiny وأدفعها على التوث structures حتى تكون وياها كأنه قطعة واحدة هي ويا السم، ما يكون الأمالجم restoration بالكي وبارزة عن السم. زين لازم تكون كأنه هي وتوث structures قطعة واحدة، لأن anatomical landmarks لازم كلها تكون واضحة، والسنترال جروفز لازم أيضا يكون باين ويايا، واتبع الاناتومي مال السن نفس ما هو موجود ويا انحناءات الكاسب.